الروز بالخضر والفلفله مشويه، صدقوني هذا الروز كيجي من اروع ما يكون. بالنسبة للمكونات عندنا الروز العادي على حسب افراد الاسره، الكمية كتبقى من الاختيار ديالكم. عندنا مطيشه، حبات مطيشه وحده محكوكه ونص بصله ما كنكملهاش، فلفله حمراء، فلفله خضراء وخيزو وقريعه وحيده، وعندنا مطيشه معلبه، ضريس ديال الثومه، واحد القبيصه ديال الضامه ديال البكري، والربيع مقطع رقيق، وعندنا زيت ليسيور الزيت الرومية. كناخدو البصله كنشلضوها رقيقه في طنجره، كنزيدو عليها الخضيره كلها، كنشدوها نقيوها وكنقطعوها مربعات صغيورين كما كتشوفوا معايا. بالنسبة للفلفله كناخدو دوك جوج حبات الفلفله، نتوما يمكن لكم ديروا اكثر على حساب الذوق ديالكم. انا كانوا عندي جوج فلفلات درتهم، غادي نشويهم مزيان مزيان فوق النار، غادي نقيهم ونقطعهم مربعات صغيورين، وغادي نزيد هاد الخضر كاملة فوق هذيك البصله. الفلفله بطبيعة الحال ما غنديروهاش من الاول، الفلفله حارة ما غنديروهاش من الاول على حساب الوليدات. صافي هنايا كما شفتوا معايا البصله والخضيره ديالي في طنجره الضغط، كنزيد عليهم شوية ديال الزيت الرومية، كنزيد عليهم كذلك الربيع، الضامه والرويس ديال الثومه. صدقوني الا جربتوا هاد الاكلة هادي عمركم ما باقي غادي ديروا الروز العادي، صراحة الله غزال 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 كيجي بنين. هنايا كما شفتوا معايا كنزيد مطيشه محكوكه، وكنزيد القوام العطريه، عندنا سكنجبير، عندنا شوية ديال الخرقوم. الخرقوم هنايا راه كثرتو شي شوية، نتوما ديروا غير القياس. وعندنا شوية ديال الكمون، كما كتعرفوا الكمون كيتواتى وكيتماشى مع شي حاجة كتكون هكا مشوية. وعندنا شوية ديال الابزار، وواحد المعلقة كبيرة ديال مطيشه معلبه، معلقه كبيرة فقط. كنرفعوا كلشي على النار وكنشحرو مزيان مزيان حتى كيتعلك لينا هذاك الخليط مزيان مزيان. هنا بطبيعة الحال ما تنساوش شوية ديال الملحة على حسب الذوق وعلى حسب الكمية ديال الروز اللي غادي ديروا. انا تقريبا هنايا درت معلقه صغيرة عامرة. كنرفعو كلشي على النار وكنشحروه مزيان حتى كيندمج لينا الخضرة ديالنا مع العطريه. صافي من بعد كنزيد الروز، انا راه غسلت الروز مزيان مزيان قبل، وكنحرك كلشي وكنروي بالماء بارد من الصنبور. وهنايا راه كثرت حتى الماء، نتوما ديروا غير قياس الماء حيت الخضرة اصلا شحرناها راه طابت، والروز تا هو دغيا كيطيب، يعني ما كيحتاجش واحد الوقت كثير باش يطيب. المهم ديروا قياسكم ديال الماء. انا هنايا راه مع كنصور وزعمت في الماء وكثرته. صافي هنايا الفلفله ما غنرميهاش، غنخليها حتى يطيب داكشي كامل عاد غادي نزيدها من بعد. صافي نسدو الكوك، ماشي نسدو، المهم غير نخليو واحد شوية هكا باش تنفس لينا داك البخار يخرج وما يتعصدش لينا الروز. وهنايا كملت الفيديو، شوفوا كيف خرج معايا الروز راه معلك معلك، يا سلام. عرفتوا واحد البنه ديال ديك الفلفله مشوية، ماشي بحال الا درتوها هكاك خضرة. صدقوني شويو الفلفله وزيدوها على الروز غتشوفوا المذاق راه رهيب رهيب. وهنا كمل الفيديو، كنقول لكم بصحة.